السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة جميع متابعينا الكرام ولكل من التحق بنا مؤخرا. إذا متابعينا الكرام، كما تشاهدون أمامكم على الشاشة، هذا مسار للطائرة الرئاسية التابعة للنظام الفقروري الكرغولي، والتي كان على متنها وزير العدل الجزائري الفقروري، الذي أيضا حمل رسالة أو دعوة رسمية إلى جلالة الملك من أجل حضور القمة العربية. سبق لنا تكلمنا على هذه المسألة في الفيديو السابق، وعن الخضوع ديال النظام الجزائري للشروط المغربية والشروط ديال الدول العربية من أجل تنظيم هذه القمة. لكن ما أريد أن أوضحه من خلال هذه الصورة متابعينا الكرام، لاحظوا مسار هذه الطائرة حينما اقتربت من العاصمة المغربية الرباط أصبحت تحلق في مسار دائري، وهذه العملية تقام حينما تكون الطائرة تنتظر الإذن بالنزول من طرف السلطات المغربية. يعني وصلت تقريبا للعاصمة ولكن تنتظر الإذن بالنزول. وسطروا لي على الاذن بالنزول. سمعتي يا بوصبع؟ سمعتي يا الفقروري الكرغولي؟ جيتوا لعندنا حتى لباب الدار وجلستوا كتستناو نستقبلوكم، واستقبلكم وزير الخارجيه المغربي ناصر بوريطه بعبارات صارمه وبنظره حاده يعني المسائل كلها واضحه. كاع تلك الشعارات والخزعبلات اللي كنتوا كديروها طوال السنوات الماضيه ضد المغرب وقطع العلاقات وطلع للسماء وهبط وطلع ودير، مشات ادراجه الرياح. إهانة كبيرة لجميع هذه التفاهات وجميع هذا العداء وجميع هذه البروباغندا اللي كنتوا كتبنيوها طوال السنوات الماضية. انهارت خلال أقل من ساعة، انهارت خلال أقل من ساعة خلال هذا الاستقبال. وكيف تم التعامل مع هذه الطائرة الرئاسية التي انتظرت الإذن بالنزول في العاصمة المغربية الرباط. ثم حسب التفاصيل متابعينا الكرام، وزير العدل الفقروري وجد أمامه سيارة دبلوماسية لم يستقبله أحد في المطار، ثم توجه إلى مقر الخارجية المغربية ليلتقي بناصر بوريطة الذي لم يتحدث معه كثيرا، وإنما قام بالبروتوكول يعني المنصوص عليه فقط. ثم يعني غادر هذا وزير العدل الفقروري الكرغولي، بالرغم من أن التقاليد في الدبلوماسية المغربية تفرض على أنها تطلب من الضيوف يجلسوا مثلا يرتاحوا في الفندق أو يتناولوا الغداء وما إلى ذلك، إلا أن الوزير الفقروري الكرغولي رفض ذلك وعاد بسرعة إلى زريبة الفقاقير. بالتأكيد على أنه إلى جلس مثلا تغدى أو أنه ارتاح في الفندق فغادي تلقى يعني بيان من الرئاسة الفقرورية الكرغولية يتهمون هذا وزير العدل الجزائري بالعمالة للمخزن وعمالة للصهاينة وعمالة لكذا وعمالة لسكان المريخ، وراكم عارفين هذا التفاهات ديال النظام الجزائري الفقروري الكرغولي. لكن أنا بغيت بوصبع يشوفوا هذه الصورة ديال مسار هذه الطائرة متابعينا الكرام، التي كانت تنتظر لتقريبا نصف ساعة في الأجواء من أجل أن تأخذ الإذن من السلطات المغربية من أجل النزول. درتوا حتى عيتوا يعني رفعتوا من سقف العداء حتى عيتوا، قطعتوا العلاقات وما إلى ذلك. في الآخر جبتوا الطائرة ديالكم وتنتظر الإذن بالنزول. جيتوا كما قلت سابقا حتى لعندنا الباب دارنا وبقيتوا كتسناو نحل لكم الباب باش تدخلوا تعطينا الدعوة. يعني كاع تلك النيف المخنن اللي كنتوا كتبنيو فيه سقط وذهب أدراج الرياح. أكبر إهانة في تاريخ النظام الفقروري الكرغولي هو ما حدث اليوم متابعينا الكرام، وأنا متمسك بهذه المقولة. أكبر إهانة للنظام الجزائري هو ما حدث اليوم. متابعينا الكرام، أراكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.